بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رزاق يا فتاح، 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 يا الله يا رزاق يا فتاح،
الفتاح يا الله يا رزاق يا فتاح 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 يا الله يا
رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح،
فتاح، يا الله يا رزاق يا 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 فتاح، يا الله ي
رزاق يا فتاح، يا الله يا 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 رزاق
رزاق يا فتاح، يا الله يا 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 رزاق يا فتاح، يا الله
الله يا رزاق يا فتاح، يا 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 الله يا رزاق يا فتاح،
فتاح، يا الله يا رزاق يا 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 فتاح،
الفتاح يا الله يا رزاق يا فتاح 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 يا الله يا
رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح، يا الله يا رزاق يا فتاح،
فتاح، يا الله يا رزاق يا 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 فتاح، يا الله ي
رزاق يا فتاح، يا الله يا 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 رزاق
رزاق يا فتاح، يا الله يا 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 رزاق يا فتاح، يا الله
الله يا رزاق يا فتاح، يا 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 الله يا رزاق يا فتاح،
فتاح، يا الله يا رزاق يا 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 فتاح.